بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة العالمين. انذار خطير جدا لكل متبرجة ولكل محجبة حجابا كاذبا تكذب على نفسها قبل أن تكذب على رب العالمين سبحانه وتعالى. ترتدي طرحة تغطي بها شعرها وتنزل لابسة بنطالا ضيقا وبضيهات ومتعطرة ومتزينة وعاملة ميك اب وتقول إنها محجبة. الحجاب الصحيح الذي يرضي الله سبحانه وتعالى عباية واسعة فضفاضة لا تصف ولا تشف ما تحتها. غير ذلك ليس بحجابا، بل هو كذب على رب العالمين سبحانه وتعالى. وأحط لكم تحت الفيديو أكثر من فتوى للجنة الدائمة للفتوى أن البنطلون لا يجوز شرعا، لأنه بيبرز مفاتن المرأة، بيبرز الآليتين وبيبرز العورة المغلظة اللي هي القبل والدبر. فأنا هقول لكم الأدلة القاطعة على أن المرأة المتبرجة والمحجبة حجاب كاذب صلاة هذه المرأة غير مقبولة، وسيضيع عملها كله يوم القيامة، لن تقبل لها زكاة أو صلاة، بل وهي ملعونة. هقول لكم الأدلة عشان كل واحدة تتقي الله سبحانه وتعالى. باب التوبة ما زال مفتوحا، والإنذار ذو شقين: إنذار للقائم على هذه المرأة والإنذار للمرأة نفسها. الأدلة أن صلاة المرأة المتبرجة أو المحجبة حجاب كاذب ما تقبلش. هقول لكم أدلة كثيرة جدا من السنة، وهكتب لكم الكلام ده في الوصف بتاع الفيديو. الدليل الأول في مسند الإمام أحمد، حديث صحيح: سيكون في آخر الزمان رجال يركبون على المياسر، أو في رواية على السروج، كأشباه الرجال، ينزلون على أبواب المساجد ويتركون نساءهم كاسيات عاريات على رؤوسهن كأسنمة البخت، العنوهن فإنهن ملعونات. تعالوا بقى نحلل هذا الحديث. سيكون في آخر الزمان، يعني دي من علامات الساعة، رجال يركبون على المياسر. هم قالوا المياسر اللي هي الركوبة المرفهة أو الميسرة، اللي هي فسروها بأنها السيارات الموجودة دلوقتي. يعني ربنا سبحانه وتعالى أنعم عليهم بالمال، وردوا هذا المال أو شكروا هذا المال بالمعصية والجحود والعياذ بالله. يركبون على المياسر كأشباه الرجال. يعني كأشباه الرجال، يعني هو رجل شكلا، لكن في الحقيقة ليس برجل، ليس عنده نخوة، ليس عنده رجولة، ليس عنده قوامة، ليس عنده كرامة، عنده دياسة. في حديث: من راضي بتزيين امرأته أمام الناس فهو ديوس. بسبب متبرجة، فدي دياسة والعياذ بالله. فكأشباه الرجال، هذا أول دليل. هل تقبل الصلاة من شبه رجل؟ قول له جاوبني انتوا. يبقى هيصلي والصلاة إذا لم تقبل، الزكاة لم تقبل، كل العمل مبني على الصلاة. قال عليه الصلاة والسلام: أول ما يحاسب عليه عبد يوم القيامة الصلاة، فإذا صلحت صلح العمل كله، وإذا فسدت فسد العمل كله. طيب، ينزلون على أبواب المساجد ويتركون نساءهم كاسيات عاريات. يعني إيه الكلام ده؟ طب إيه اللي ده إحنا قلنا الدليل الأول إن هو الصلاة لا تقبل من شبه الرجل. طب إيه الدليل الثاني؟ الدليل الثاني إن الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول ينزلون على أبواب المساجد. طب مال الصلاة؟ ده الرسول صلى الله عليه وسلم بيتكلم على التبرج. إيه اللي جاب الصلاة في الموضوع؟ عايز يقول لك إن صلاته غير مقبولة. صلاته غير مقبولة. لو كانت مقبولة كانش الرسول صلى الله عليه وسلم يقول الكلام ده، كانش يسميه شبه رجل. يبقى عايز يقول لك بيتعجب: ما لم تنهه صلاته عن فعل المنكرات فلا صلاة له. فإذا هو صلاته غير مقبولة. طب بالله عليكم، إذا كان القائم على هذه المرأة سواء كان زوجا أو أبا، صلاته غير مقبولة، فما بالك بحال المرأة نفسها؟ المرأة نفسها حالها يبقى عامل إزاي؟ فعلى كاسيات عاريات. يعني كاسيات عاريات، يعني لابسة ومش لابسة، هدوم ضيقة تبرز مفاتنها، ومتعطرة وتقول لك أنا محجبة. بعد كده بيقول إيه؟ العنوهن فإنهن ملعونات. اللعن هو الطرد من رحمة الله سبحانه وتعالى. هل تقبل الصلاة من ملعونة؟ خلي بالكم، الصلاة لا تقبل من ملعونة. ده الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول في الحديث اللي بيقول كده، الحديث الصحيح بيقول كده: فإنهن ملعونات. ملعونات من قبل مين؟ ملعونات من قبل الملائكة. في ملائكة سيارة في الطريق تبحث عن مجالس الذكر، وتدخل المساجد تصلي مع الناس، وتشهد في صلاة الصبح وتشهد صلاة العصر، وتدخل البيوت. في جن مسلم يبقى ملعونة من قبل الملائكة، ملعونة من قبل الجن المسلم، ملعونة من قبل الحيوانات، حتى الحيوانات بتلعنها. يعني كان الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول لك العنوهن، لو انتوا مش هتلعنوهم هم كده ملعونين.
ده بس مش معنى كده ان انت توقف واحده متبرجه وتقول لها تعالي يا ملعونه، تأسم. هذا قول عام في كل المتبرج، في كل المتبرجات وكل من تخدع نفسها بالحجاب الكاذب. طيب ده الدليل الاول. خلي بالك بقى ان اللعن ده كله هيكون في ميزان سيئاتك يوم القيامه، كله في ميزان سيئاتك يوم القيامه. طيب الدليل الثاني، حتى الحيوانات، ليه الحيوانات بتلعن؟ لان الحيوانات اذا كثرت معاصي بني ادم جاعت الحيوانات، منع القطر من السماء ومنع خروج الزرع من الارض فجاعت الحيوانات فلعنت بني ادم، وتلعن النساء بالذات. فكل اللعن ده هيكون في ميزان سيئاتك يوم القيامه. طيب الدليل الثاني، الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث النظره سهم مسموم من سهام ابليس. يعني الرجل لما يرشق المراه بنظره فيها شهوه ضربها بسهم مسموم. طب بالله عليكم لو واحد ضربك بسهم، مش سهم عادي، سهم مسموم، هتموت ولا مش هتموت؟ يبقى اذا الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول لك ان المراه المتبرجه تقتل نفسها بمعصيه الله، بتقتل نفسها. ده الدليل الثاني. الدليل الثالث، خلي بالكم نظره سهم مسموم. كم واحد بيبص عليك؟ كم واحد بيزني بعينيه؟ كم واحد بيزني؟ الزنا انواع. الرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث ان الله كتب على ابن ادم حظه من الزنا ادرك ذلك لا محاله، وان العين لا تزني وزناها النظر. يبقى انت بتوقع الرجاله في الزنا بعينيك، بتبرجك ولبسك البنطلون. ان العين لا تزني وزناها النظر، وان اليد لا تزني وزناها اللمس. يحصل تحرش في المواصلات، في الاتوبيسات، في المشاريع وفي الطريق، مجرد بس في الزحمه يحاول ان هو يقترب منك، وده اسمه التحرش. ده اسمه موضوع ده من انواع الزنا. وان النفس لا تزني، وان اليد لا تزني وزنها اللمس، وان النفس لا تزني وزنها الهوى. مجرد ان هو يفكر فيك ويفكر فيك ان هو بيجامعك لما يصار، ده اسمه زنا. كم واحد بقى، طبعا انت بتبقيش عارفه الكلام ده، عشرات او مئات الناس يوميا بتزني فيكي، اما بعينه او بالتحرش او او بالنفس يفكر فيك. فطبعا في شباب كتير بيستمني، خصوصا المراهقين، يصار بسرعه جدا ويشوف واحده متبرجه، واحده بنطلون ضيق وبتاع يبصار. كل ده في ميزان سيئاتكم اليوم. هتيجي تلاقي جبال وجبال وجبال من السيئات. العلماء قالوا ايه؟ تخرج النظره فتضرب المراه بسهم مسموم ثم ترتد الى الرجل فتطعنه في ذكره وتطعنه في قلبه فيصاب والعياذ بالله بضعف الايمان والوهن، ويصاب بالضعف الجنسي. يعني النظره جزء من الممارسه. شوفي ميزانك هيبقى عامل ازاي يوم القيامه. الدليل بعد كده، شوف الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث عشان تعرفوا ايما امراه تعطرت فخرجت فمرت على قوم وريحها تعصف فنظروا اليها فهي زانيه. طب حتى لو كانت منقبه، هقول لكم دليل دلوقتي، دليل تاني. حتى لو كانت منقبه، مش بدل الناس بصوا ليه، بس مش معنى كده ان انت تستوقف مرأة في الطريق وتقول لها زانيه تجلد 80 جلده، لان ده قول مجازي للتمقيت لانها فعلت كبيره من الكبائر. لكن مش معنى كده ان احنا هنقيم الحد على واحده متعطره. الحد ما بيقامش على لكن في حاجه اسمها التعزير. يعني ايه التعزير؟ يعني لو بيحكمنا حد مسلم يعرف الشرع، واثارت الرجال ليست متعطره ونصحت فلم ترتدع، يجاز التعزير. يعني تعذر بقى، تضع في السجن، تجلد دون الحد جلد 80 جلده، لا تتجلد لانها بتسبب في فساد الرجال. لكن لا يجوز لك ان تستوقف واحده متعطره في الطريق او واحده متبرجه وتقول لها تعالي يا زانيه تجلد 80 جلده. لكن ده قول مجازي، بدليل احنا ما بنقيمش الحد على المتعطر، ما بنعملهاش زي الزانيه فعلا، لكن الرسول قال فهي زانيه. طبعا بالله عليكم ايهما اشد فتنه للرجال؟ العطر ولا المراه اللي تنزل لابسه بنطلون ضيق وحاطه ميك اب وحاطه؟ اظن كده يبقى طبعا اشد المراه المتبرجه اشد فتنه بكتير، سواء كانت مكشوفه الشعر او مغطاه شعرها ولابسه بنطلون ولابسه بادي ضيق ولابسه. يبقى اذا هتقبل الصلاه من زانيه كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم؟ لا تقبل. الدليل بعد كده، شوف الحديث ده حديث خطير برضو. سيدنا عبد الله بن مسعود مرت عليه امراه في زمانه
بعد موت الرسول صلى الله عليه وسلم فشم منها ريحا، وكانت ذاهبة إلى المسجد لتصلي الصلاة في المسجد، فقال لها ارجعي فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من امرأة تعطرت فخرجت لتصلي الصلاة في المسجد، من تعطرت فخرجت لتصلي الصلاة في المسجد لم تقبل منها الصلاة التي صلتها. فرجعت فعلا، صلاتك مش هتتقبل. خلي بالكوا دي امرأة المفروض انها صالحة، بس هي حطت عطر مش عارفة او زودت في نسبة، فالرسول سيدنا عبد الله مسعود شم منها الريح فقال لها ارجعي صلاتك مش هتتقبل. طب بالله عليكم، احنا بنقول اهو حديث صحيح اهو ان الصلاة مش هتتقبل. طب ده واحدة ايام سيدنا عبد الله، ايام الرسول صلى الله عليه وسلم وملتزمة ولابسة حاجة بس حاطة عطر بسيط، قال لها صلاتك مش هتتقبل، رجعي بيتك. يبقى انت عايزه انت تنزلي كل يوم متبرجه وصلاتك تتقبل؟ احنا بنتكلم بالادله، ولو انا غلطان في الادله يبقى دي اكتبوا لي في التعليق انا غلطان. بس اللي يرد بدليل، مش بالظن وبكلام سفيه. الدليل بعد كده، ودليل اخطر من كل الادله اللي احنا قلناها دي. قالت سالت ام سلمة رضي الله عنها الرسول صلى الله عليه وسلم، قالت يا رسول الله تصلي احدانا في ازار، في درع وليس عندها ازار، فهل يجوز ذلك يا رسول الله او يكون ذلك يا رسول الله؟ قال لها اذا كان سابغا يستر ظهور قدميه، يعني اذا كان الدرع ده طويل يغطي ظهور القدمين. لذلك جمهور العلماء او اكثر العلماء قالوا اذا صلت المراه مكشوفه القدمين صلاتها باطله، حتى لو كانت في غرفه مغلقه، حتى لو كانت في غرفه مغلقه. ما ينفعش ان المراه تصلي حافيه بدون مكشوفه القدمين. انا اسف، مش حافيه، لازم تلبس جورب، لازم تلبس شراب. طب لو صلت من غير شراب والقدمين ظاهره لا تقبل الصلاه، حتى لو كانت في غرفه مغلقه لا يراها احد. طب بالله عليكم، واحده بتكشف قدميها اثناء الصلاه في اوضه مغلقه ما ترفض، يبقى اللي هتنزل متبرجه كل يوم هتقبل صلاتها؟ يبقى انت هتصلي صبح وظهر وعصر ومغرب وعشاء مش لن تقبل الصلاه. والزكاه لن تقبل زكاه، هتتصدقي وتعملي ومش هتقبل. كل اعمالك الصالحه هترد عليكي. مصيبه كبيره جدا جدا جدا. طيب دليل بعد كده، وده خاص بقى بالمحجبات حجاب كاذب. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث ليس منا من تشبه بغيرنا فلا تشبهوا باليهود ولا بالنصارى. وقال عليه الصلاه والسلام من تشبه بقوم فهو منهم. المراه اللي هي بتغطي شعرها وبتلبس لابسه لبس غير شرعي وبتقول انا محجبه، هي تتشبه ببني اسرائيل. ومن تشبه بقوم فهو منهم. ليه؟ لان ربنا قال فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا افتؤمنون. ربنا بيقول ايه؟ افتؤمنون ببعض الكتاب في سوره البقره، افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. هو افتؤمنون يعني انت بتؤمني ان الشعر حرام، كشف الشعر حرام، ولبس البنطلون ضيق ولبس البيض والعطر مش حرام؟ ولا انت بتحللي الحرام على مزاجك؟ بتاخدي هل الدين بالنسبه لحضرتك طماطم بتنقي منه اللي يعجبك وتسيبي اللي ما يعجبكيش؟ يبقى انت بتتشبهي بني اسرائيل، ومن تشبه بقوم فهو منهم. بتقلدي اليهود، هم اللي بني اسرائيل كده كانوا بيعملوا كده، اللي بيعجبهم الشرع ياخدوه واللي ما يعجبهمش ما ياخدوهوش. ف يا تطبقي الشرع كله يا ما فيش داعي، يا تلبسي عبايه واسعه في فضفاضه وتغطي الجسد كله يا ما ينفعش. ده اللي بعد كده النقاب جمهور العلماء الان على وجوبه. الائمه الاربعه في اثنين منهم يوجبون النقاب، وقالوا للمراه لو كشفت وجهها تأسم اسما كبيرا، حتى لو كانت محجبه حجاب شرعي مظبوط، حتى لو كانت محجبه حجاب شرعي مظبوط. نقاب مش الحجاب. عايزه انت تنزلي متبرجه او محجبه حجاب كاذب وصلاتك تتقبل؟ اظن يعني في ايه اكتر من كده ادله. فيا ريت كل واحد يسمعني دلوقتي قائم على امراه، او كل امراه سمعاني دلوقتي، ما تضيعيش صلاتك وما تضيعيش صومك، لان صوم رمضان لن يقبل، الصلاه لن تقبل، الزكاه لن تقبل. وستجدي يوم القيامه جبال وجبال وجبال من السيئات في ميزانك يوم القيامه، وهتكون النتيجه الحتميه النار والعياذ بالله. وباب التوبه ما زال مفتوحا، فمن تاب وعمل صالحا فاولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات في سوره الفرقان. فباب التوبه ما زال مفتوح، فبلاش مكابره، باب التوبه ما زال مفتوح. فانا هكتب لكم الكلام ده في الوصف بتاع الفيديو، انسخوه شنو نشر هذا العلم يستفيد ثوابا عظيما، علم علما في الله اجر معاه بيوم القيامه،
لا أنقذ ذلك من جريم شيء، تنشوش تفعيل الجرس والاشتراك في القناة يصلكم كل جديد، وتساعدوني على نشر السنة. أقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم.